عبد الحليم ما قالش لحضرتك ان هو عايزك يتجوز؟ ما عرفتش غير بعد ما اتجوزت. بعد ما اتجوزت؟ اه والله. وبعد ما خلفت كنت ابتديت احب صبحي وابتديت احب حياتي وبناتي ابتديت اخلف. طب لو كانت قدم لك كنت هتوافقي؟ عبد الحليم حافظ؟ يا سلام كنت اوافق ونط كمان. ده انا بطلب منك وصيه ما تدفنيش غير عند عبد الحليم. مش عايز تدفن انا عندي مدفن ابويا. بس غريب قوي يا مدام زبيد تقولي لي انا بعد الشر عليك اذا حصل لك حاجه تدفني مع عبد الحليم حافظ. اه لان قد كده بتحبيه لغايه النهارده؟ اه قوي قوي قوي. وعندي احفادي يحبوه وعندي جوز بنتي تعالى حياه ده ابو عمر. يعني افهم من كده ان يوم من عمري الفيلم ده كان قصه حب عبد الحليم وزبيد. وانا سمعت خبر حاجه جن ان عبد الحليم حافظ قبل ما يموت قال لهم لو مت حطوا صوره زبيده صارت في المدفن بتاعه.